اسم المحل هتلر، وانا بحبه يعني من كتر ما هو كان اكثر واحد معادي لليهود، لانه ظلمونا ويعني اخذوا حقنا، كل حقنا اخذوه في هالبلد، يعني ما خلناش شيء. يعني احنا الحين بس نروح نموت احسن، احنا عايشين من قله الموت. وعجبني كمان يعني اللبس، هو احلى حاجه فيه اللبس، والاسم يعني تبعه روعه.